دالة اف على يمين زيرو، يعني لا كونتينيتي ادروات دو زيرو. يعني باش يكون اف متصلة على زيرو، يعني خصني نلقى ليميت ديال اكس طونفير زيرو بلس، يعني اليمين ديال اف لاكس خصها تساوي لنا اف لي زيرو، و اف لي زيرو هي زيرو. اذا نحسب ليميت باش نلقى هذا. اذا ليميت اكس طونفير زيرو بلس ديال اف لاكس تساوي ليميت ديال اكس طونفير زيرو بلس، هنا اف دي اكس هي جوج اكس الان ديال اكس ناقص جوج اكس كتساوي اكس الان اكس، هادو بجوج كتعطيني صفر، ناقص صفر بجوج هي صفر، تساوي صفر، تساوي اف لي صفر. لان ليميت ديال اكس طونفير زيرو بلس ديال اكس الان دو اكس دائما صفر، و ليميت ديال اكس طونفير زيرو بلس دو جوج اكس ايكالا زيرو. اذا اف متصلة على يمين زيرو، دالة اف عند زائد لا نهاية. اذا ليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف لاكس تساوي ليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني ديال جوج اكس الان دو اكس ناقص جوج اكس تساوي ليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني. هنا عندنا اكس ولا جوج، نعملو بجوج اكس ولا اكس اللي بغيتو، المهم نعملو بجوج اكس. غيبقى لي هنا الان ديال اكس ناقص واحد. اذا نعوض اكس بزائد لا نهايه غتعطيني زائد لا نهايه، وهنا الليميت ديال الان ديال اكس كيعطيني زائد لا نهايه. اذا زائد في زائد تساوي زائد لا نهايه، لان ليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني ديال دو اكس كيعطيني بلس لانفيني، و ليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني ديال الان دو اكس كتساوي حتى هي بلس لانفيني. السؤال باء، نحسب ليميت ديال اف دي اكس على اكس. اكس ليميت اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف دي اكس على اكس تساوي ليميت دي اكس طونفير بلس لانفيني اف دي اكس. كنا عملنا هذا، ناخذ التعميل احسن، اللي خدينا التعميل الان اكس الان ديال اكس ناقص واحد على اكس، نختزل اكس مع اكس غادي يبقى لنا تساوي ليميت دي اكس طونفير بلس لانفيني جوج عامل الان اكس ناقص واحد. اذا نعوض اكس هنايا الان اكس بزائد عطيني هي زائد لا نهايه، اذا تساوي زائد لا نهايه. منحنى سي اف يقبل فرع شلجمي اتجاهه محور الأراتيب بجوار زائد لا نهاية. إذا سي اف admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées au voisinage plus l'infini envers 0 plus f de x على x. limite x تؤول صفر زائد f ل x على x تساوي limite x تنفير 0 بلس f ل x عندنا جوج x ln دو x ناقص جوج x على x، نعملو x x تؤول 0 بلس، عملنا ب x غتبقى لي هنا جوج ln دو x ناقص جوج على x. نختزل x مع x غتبقى لي جوج ln x على x، غنعوض x بزيرو يعني غتولي هي موال انفيني. يعني في هذه الحالة يعني نستنتج يعني التأويل الهندسي ديال هاد النهاية اللي خرجنا. حنا عندنا ليميت ديال اكس طونفير 0 بلس دو اف لي اكس ناقص اف لي 0 على اكس ناقص 0 تساوي ليميت ديال اكس طونفير 0 بلس عندنا اف لي اكس راه هي هذيك اللي حسبنا، يعني اف لي اكس،
ولكن اف لي زيرو كتساوي زيرو، اذا ناقص زيرو ما نحسبهاش، هنا اكس ناقص زيرو غتبقى لي اكس، وهاد اف لي اكس لا اكس هي ناقص لا نهايه، اذا خرجت لنا نتيجه ناقص لا نهايه. اذا كنقولوا اذا التأويل الهندسي، اذا اف غير قابله للاشتقاق على يمين النقطة، يعني او اللي هي زيرو زيرو. التأويل الهندسي كنقولوا إذا المنحنى السائف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل. علاش قلنا الأسفل؟ حيت عندنا على اليمين هو زائد، إشارة كناخذ إشارة زائد، وهنا النتيجة خدنا إشارة ناقص، زائد مع ناقص كتعطيني هي ناقص، إذا كنقولوا الأسفل. إذا كنقولوا en français donc f n'est pas dérivable à droite du point 0 0 0. يعني l'interprétation géométrique donc يعني CF admet une demi-tangente verticale dirigée vers le bas. ln de x دالة اعتيادية فهي قابلة للاشتقاق على مجموعة التعريف ديالها اللي هي صفر زائد لا نهاية، و إكس يعني جوج إكس دالة حدودية فهي قابلة للاشتقاق على A، وبالخصوص على صفر زائد لا نهاية. إذا F قابلة للاشتقاق على صفر زائد لا نهاية. إذا نحسب اشتقاق F بريم دو إكس، جوج إكس ln دو إكس ناقص جوج إكس بريم. إذا هنا جوج إكس عندنا جوج دوال، يعني ملي يكون عندنا جوج دوال ضرب غنديرو جوج إكس بريم في ln دو إكس زائد جوج إكس في ln دو إكس بريم، وجوج إكس الاشتقاق ديالو هو جوج، وعندنا ناقص هي ناقص جوج. جوج إكس هو جوج في ln دو إكس زائد جوج إكس في الاشتقاق ديال ln إكس هو واحد على إكس ناقص جوج. دابا غنختزلو، يعني إكس مع إكس غادي يبقى لنا هنا جوج ln دو إكس زائد جوج ناقص هاد جوج. إذا غنختزلو تاني جوج مع جوج غتبقى لي جوج ln دو إكس. إذا اف بريم دو إكس كتساوي جوج ln دو إكس. اف بريم دو إكس عندنا اف بريم دو إكس لقيناها هي جوج ln دو إكس. إذا باش ندرسو الإشارة اف بريم يعني لو سين دو اف بريم خصنا جوج راه موجب، ندرسو الإشارة ديال ln دو إكس. إذا ln ديال إكس فوقاش كتساوي لنا زيرو، يعني إكس كتساوي ليكسبونسيال ديال زيرو سيتادير يعني واحد. إذا إلا بغينا نديرو الإشارة ديال ln دو إكس بوحدها يعني كتنعدم في واحد زائد لا نهاية، إذا كتكون هنا موجبة هنا سالبة، إذا ما بين صفر وواحد سالبة. إذا جدول التغيرات يعني طابلو دو فارياسيون غيرات اف اكس اف بريم دو اكس هنا زيرو يعني غير يعني زيرو يعني غير قابلة للاشتقاق، ما غاديش نهبطو لتحت علاش لأنها متصلة، وعندي أنا واحد هنا ناقص هنا زائد هنا زائد لا نهاية. إذا ديكرواسونت كرواسونت لقينا
الصورة ديال صفر هو صفر، الصورة ديال اف لي واحد غنحسبوها دابا، والليميت ديال بليس لانفيني هو بليس لانفيني. إذا اف لي واحد تساوي جوج في واحد في الألان ديال واحد ناقص جوج في واحد تساوي الألان ديال واحد هو زيرو، إذا ضربناه في هاد الأعداد كاملة غيعطيني زيرو، ناقص جوج في واحد هو جوج، إذا تساوي ناقص جوج. إذا النتيجة اف لي واحد كتساوي ناقص جوج، إذا هنا اف لي واحد غنعوضو هنايا ناقص جوج. صفر زائد لا نهاية المعادلتين اف لي اكس كتساوي زيرو و اف لي اكس كتساوي اكس. اف لي اكس كتساوي زيرو تكافئ هي جوج اكس الان دو اكس ناقص جوج اكس تساوي زيرو. نعملو بجوج اكس تبقى لنا الالان دو اكس ناقص واحد تساوي زيرو تكافئ يعني جوج اكس إيكال زيرو و الان دو اكس ناقص واحد تساوي زيرو تكافئ يعني اكس كتساوي صفر على جوج و الان دو اكس تساوي واحد. صفر على جوج هو صفر، إذا اكس تساوي صفر و اكس الان هذا يساوي اكس كتساوي او أس واحد، يعني او أس واحد هو او. زيرو لا ينتمي إلى صفر زائد لا نهاية، و او تنتمي إلى صفر زائد لا نهاية. إذا حل هذه المعادلة هو اس تساوي او. اكس كتساوي اكس، معادلة اف لي اكس كتساوي اكس تكافئ اف لي اكس عندنا هي جوج اكس الان دو اكس ناقص جوج اكس، وهاد اكس نرجعوها هنا غتولي ناقص اكس تساوي صفر تكافئ عندي جوج اكس الان دو اكس ناقص جوج اكس ناقص جوج اكس عندي ناقص اكس هي ناقص 3 اكس تساوي زيرو. إذا نعملو بإكس غتبقى لي هنا جوج الان دو اكس ناقص 3 تساوي زيرو. إذا بما أن اكس لا تنتمي، إذا بلا ما نقولو اكس كتساوي صفر واخا نكتبوها ماشي إشكال حيت ما عنديش مجموعة تعريف، وجوج الان دو اكس ناقص 3 تساوي زيرو، يعني اكس تساوي زيرو أو جوج الان دو اكس تساوي 3، يعني اكس تساوي زيرو أو الان دو اكس تساوي 3 على جوج، يعني أن اكس كتساوي ليكسبونونسيال ديال 3 على جوج. بما أن صفر هذا لا ينتمي إلى صفر زائد هذا، يعني لا تنتمي إلى صفر زائد لا نهاية، وهذا أو أس 3 ينتمي إلى صفر زائد لا نهاية. إذا حل المعادلة اف لإكس كتساوي إكس، إذا اس تساوي أو 3 على جوج. هنا نصف ماس موجه نحو الأسفل يعني عمودي، يعني على يمين نقطة صفر. إذا عندنا واحد نصف ماس هنا، أنا غنديرو بالأحمر ولكن في الامتحان ما ديروش باللون الأحمر، ديرو باللون آخر. إذا هنا نصف ماس على يمين نقطة صفر، وعندنا مماس كامل يعني في النقطة واحد صورتها ناقص جوج، يعني اف لي واحد صورتها ناقص جوج، هذه مماس كامل. يعني هادو مماسات ضروري خصكم تصايبوهم. من بعد يعني الرسم، يعني المنحنى عندنا اف لي اكس كتساوي زيرو، يعني كينعدم في نقطة او، يعني مع محور الأفاصيل، يعني النقطة غيدوز من او تقريبا هي 2.7، إذا تقريبا هنا تقريبا 2.7، إذا المنحنى غدوز من، يعني المنحنى غيقطع محور الأفاصيل في النقطة او شي 2.7، يعني قل من 3 2.7. وعندنا إذا غادي يكون جاي يعني عندي تناقصية يعني من هاد البلاصة، وغادي يطلع تزايدية، وغادي يفرع شجمي اتجاه محور الأراتيل. إذا غادي يطلع في هاد النقطة هادي ويدوز من او، ومن او عندي يعني مع إكري كتساوي إكس، يعني اف لإكس كتساوي إكس، يعني عندنا حل المعادلة هو او 3 ليكسبونسيال ديال 3 على جوج، وهادي راه عطاوها لنا في المعطيات هي 4.5. إذا 4.5 يعني تقريبا يعني غدوز من هاد النقطة هادي. إذا غنمشيك بحق، إذا هذا هو المنحنى سي اف.
إذا هذه النقطة يعني أو، يعني جوج تقريبا أو 2.7. الأجزاء من واحد أو إكس ألاند إكس دي دو إكس. إذا نضع يعني أون بوز، يعني أو دو إكس كتساوي ألان دو إكس و في دو إكس كتساوي إكس. إذا دايما الحدودية خذوها دايما هي في بريم، خذوها هي في بريم، والألان دايما خذوه هو أو دو إكس. يعني أو نديرو له الاشتقاق ديالو أو دو إكس، والاشتقاق ديال أو دو إكس ألان دو إكس هو واحد على إكس، والدالة الأصلية ديال إكس هو في دو إكس كتساوي وهي واحد على جوج إكس أو كاري. إذا مكاملة بالأجزاء من واحد أو إكس ألان دو إكس دي دو إكس تساوي من لانتيغرال من واحد أو، حنا كنديرو إي في في. دابا في غنبداو هنايا في هي واحد على جوج إكس أو كاري ألان دو إكس ناقص لانتيغرال من واحد لأو واحد على إكس مضروبة في واحد على جوج إكس أو كاري دي دو إكس، يعني كنديرو إي بريم في في. إذا تساوي هنا كنعوضو بأو، يعني دائما كنعوضو بأو يعني الفوق، يعني أو واحد على جوج أو أو كاري ألان ديال أو ناقص التحتاني عندنا واحد غناقص هذه. إذا واحد على جوج مضروبة في واحد أس اثنان الألان ديال واحد ناقص، هنا غنختزلو إكس مع إكس غتبقى لي إكس وحدة وعندي واحد على جوج. إذا واحد على جوج إكس دو دي إكس ألان د واحد هي زيرو، إذا مشات هذه كاملة زيرو غتبقى لي هذا العدد هذا، وألان د واحد هو ألان د أو هو واحد، إذا تبقى لي واحد على جوج أو أو كاري ناقص واحد على جوج إكس، يعني الدالة الأصلية ديالها هي بعدا واحد على جوج ما نهضرش معاها، و إكس أشنو الدالة الأصلية هي واحد على جوج إكس أو كاري من واحد لأو تساوي واحد على جوج أو أو كاري ناقص واحد على جوج في واحد على جوج هي 4. إذا غادي نعوضو بأو بإكس غتولي أو أو كاري ناقص نعوضو بواحد، واحد أو كاري هي واحد وعندي واحد على 4، إذا هي واحد على 4. إذا نشر هذه، إذا واحد على جوج أو أو كاري ناقص واحد على 4 أو أو كاري ناقص مع ناقص هي زائد واحد على 4. إذا نوحدو المقام كلشي بربعة، درنا 4 4 وهذه خصني نرد 4. إذا لا خصني نضرب هنا جوج غتولي جوج في واحد هي جوج، غتولي جوج أو أو كاري ناقص واحد أو أو كاري زائد واحد تساوي جوج أو كاري ناقص واحد، إذا هي أو أو كاري زائد واحد على 4. واحد الأو اف دو إكس دي دو إكس تساوي من واحد أو اف دو إكس عندنا هي جوج إكس ألان دو إكس ناقص جوج إكس هادشي كامل دي دو إكس. إذا هنا عندنا نفرقو هاد لانتيغرال من واحد أو جوج إكس ألان دو إكس دي دو إكس ناقص لانتيغرال من واحد أو جوج إكس دي دو إكس تساوي هاد جوج غنخرجوها من لانتيغرال غتبقى لي واحد أو إكس ألان دو إكس دي دو إكس ناقص، وهذا لانتيغرال ديال جوج إكس هو إكس أو كاري، باش درنا اشتقاق ديال إكس كاري كيعطيني إذا هو لانتيغرال ديال إكس أو كاري من واحد لأو، وهذه حسبناها في السؤال السابق ألف، حسبناها هي أو أو كاري زائد واحد، عندي هنايا جوج مضروبة في أو أو كاري زائد واحد على 4 على حساب النتيجة الصادقة ناقص قوس، وغنعوضو دابا أو بإكس غتولي أو أو كاري نعوضو بواحد هي ناقص واحد أس اثنان هي واحد تساوي هنا عندنا جوج غنختزلو هنا 4 مع تبقى ليها جوج، إذا تولي أو أو كاري زائد واحد على جوج نشرو أو أو كاري زائد واحد، نوحدو المقام كلشي باش بجوج غتولي أو أو كاري زائد واحد، هنا غنضرب جوج بجوج غتولي جوج أو أو كاري، هنا زائد جوج كلشي على جوج، عندنا جوج زائد واحد هي 3 أو أو كاري ناقص جوج أو كاري هي ناقص أو أو كاري لو تو
sur 2. والتغيرات من خلال جدول تغيرات F لدينا F ل X كبر أو تساوي F لواحد، و F لواحد هذه هي ناقص جوج، أي أن F ل X أكبر أو تساوي ناقص جوج. إذن ناقص جوج قيمة ثنية للدالة F على المجال صفر زائد لا نهاية. السؤال باء، لدينا حسب السؤال السابق السؤال ألف، عندنا F ل X أكبر أو تساوي ناقص جوج، يعني F ل X عندي أنا هي جوج X ln دو X ناقص جوج X أكبر أو تساوي ناقص جوج. غندوزو ناقص جوج X لهاد إذا جوج X ln دو X أكبر أو تساوي ناقص جوج غتولي هي جوج X ناقص جوج. غادي نديرو ln دو X أكبر أو تساوي جوج X، في نفس الوقت عندنا جوج نعملو بجوج، إذا جوج X ناقص واحد على جوج X. إذا نختزل جوج مع جوج غتبقى لي إذا ln X يعني أكبر أو تساوي X ناقص واحد على X. إذا ln دو X أكبر X ناقص واحد على X على المجال صفر زائد لا نهاية. جي قصور الدالة F على المجال واحد هي لا ريستريكسيون دو لا جي لا ريستريكسيون دو لا فونكسيون F سور لانترفال 1 بلس لانفيني. إذا خصنا نبينوها تقبل دالة عكسية جي. إذا لدينا حسب السؤال 3 باء، لدينا حسب السؤال 3 باء، يعني أن الدالة F تزايدية على المجال تزايدية وقابلة للاشتقاق. إذا لدينا F قابلة للاشتقاق وتزايدية قطعا على المجال واحد زائد لا نهاية. إذا بما أن F تزايدية فإن جي قصور الدالة F إذا راه جي، إذا جي متصلة على المجال واحد زائد لا نهاية وتزايدية قطعا. إذا حيت كان قابلة للاشتقاق إذا راها متصلة، إذا جي متصلة على المجال واحد وتزايدية قطعا. على المجال واحد زائد لا نهاية، يعني strictement croissant sur l'intervalle 1 plus l'infini. إذا يعني النتيجة أن جي تقبل دالة عكسية جي موان 1 معرفة على المجال جي، بحيث جي تساوي جي ديال لانترفال فين خدام واحد زائد لا نهاية. بما أنها تزايدية إذا غنديرو في المغلوق ديما صورة جي ديال واحد، وهنا ليميت ديال بليس لانفيني ديال جي دو إكس، وحنا حسبنا جي ديال واحد راه هي اف لواحد، وحسبنا هي ناقص جوج، إذا هي ناقص جوج، وليميت ديال جي دو إكس حيت جي قصور الدالة اف، إذا هي اف دو إكس لقيناها هي زائد لا نهاية. جي موان زان يعني غنبداوها من واحد لزائد لا نهاية، ماشي من صفر لزائد لا نهاية، غادي من واحد لزائد لا نهاية. إذا حنا دائما الدالة العكسية إذا كان عندي في الدالة اف يعني واحد صورتها ناقص جوج، في الدالة العكسية كنقلب كتولي ناقص جوج صورتها واحد، يعني ناقص جوج صورته واحد. يعني هنا عندي مماس نصف مماس، إذا بغيت ندير واحد كنسميها هاد النصف، نصف مماس أفقي، أنا غيولي نصف مماس عمودي، يعني
هو هذا. إذا المنحنى كيدوز من أو يعني 2.7 في محور الأفاصيل غيولي في الدالة العكسية غيدوز من أو 2.7 يعني قريبة هنا 3 يعني المنحنى غيدوز من هذه النقطة هذه يعني هكا. عندنا نقطة تقاطع مع إكغيك كتساوي إكس يعني في هذه النقطة حتى المنحنى سي الموجه غيتقاطع مع هذه النقطة هذه. إذا هذه هي سي جي موان زيرو. هنا تقريبا هاد البلاصة هذه هي أو اللي هي 2.7. اتصال اش على في النقطة صفر يعني لدينا اش لي زيرو كتساوي، ودائما لما يكون عندكم جوج دوال مجزأة إلى دالتين كناخذ فين عندكم أو تساوي، وعندنا أو تساوي فين إكس أصغر، إذا ناخذوها هنا غنحسبوا الصورة. إذا هي صفر أس 3 زائد 3 في صفر، 3 في صفر هي صفر وصفر أس 3 إذا تساوي لنا صفر. إذا ندرسوا على اليمين وعلى اليسار. إذا ليميت ديال إكس تؤول صفر ناقص على اليسار ديال أش لإكس، إذا تساوي ليميت إكس تؤول زيرو ناقص عندنا أصغر من صفر هي إكس أس 3 زائد 3 إكس، هنا نعوضو بصفر هنا صفر إذا تساوي إف لصفر تساوي أش لصفر. على اليمين ليميت ديال إكس تؤول صفر زائد ديال أش لإكس تساوي ليميت ديال إكس تؤول صفر زائد أش لإكس هي جوج إكس ألان دو إكس ناقص جوج إكس تساوي هنا إكس ألان إكس كتعطينا صفر وهنا نعوضو بصفر هي صفر تساوي صفر تساوي أش لصفر، لأن ليميت ديال إكس تؤول صفر زائد ديال إكس ألان إكس تساوي دائما زيرو، و ليميت ديال إكس تؤول صفر ديال جوج إكس تساوي صفر. إذا ليميت ديال إكس تؤول صفر ناقص ديال أش لإكس تساوي ليميت ديال إكس تؤول صفر زائد ديال أش لإكس تساوي أش لصفر. إذا أش دالة متصلة في النقطة صفر، لا أش على يسار زيرو. إذا ليميت ديال إكس تؤول زيرو ناقص أش لإكس ناقص أش لصفر على إكس ناقص صفر تساوي ليميت صفر ناقص أش لإكس عندنا هي إكس أس 3 زائد 3 إكس ناقص أش لصفر هي صفر و إكس ناقص صفر هي إكس تساوي ليميت صفر ناقص نعملو بإكس غيبقى لي هنا إكس أس 2 زائد 3 مقسومة على إكس. إذا نختزل إكس مع إكس غتبقى لي ليميت ديال صفر ناقص ديال إكس أس 2 زائد 3 نعوض إكس بصفر غتبقى لي صفر زائد 3 تساوي 3. إذا أش قابلة للاشتقاق على يسار صار صفر. التأويل الهندسي ديال هذه النتيجة المنحنى سي اش يقبل نصف مماس مائل عامله الموجه هو الموجه هو هذيك النقطة هذيك العدد اللي خرج لي هو 3 على يسار صفر. حسب السؤال 3 ألف F غير قابلة للاشتقاق على يمين صفر، بما أن أصل إكس
تساوي اف لإكس، يعني عندما تكون إكس أكبر من زيرو، إذا إلا كانت اف غير قابلة للاشتقاق حتى اش غير قابلة للاشتقاق. إذا اش غير قابلة للاشتقاق على يمين زيرو. بما أن اف غير قابلة للاشتقاق على اليمين، إذا اش غير قابلة اشتقاق في صفر.